اي حد عايز يوصل للناس اكتر، سواء عشان الشهرة او عشان يسوق مشروعه، اول حاجة بيعملها هو ان هو يروح يفتح صفحة على السوشيال ميديا ويبدأ ينزل محتوى بدون اعتبار لاي حاجة. وبقى عندنا نسبة لا بأس بيها من المشاريع اللي بتفتح في اي مكان بتعتمد بشكل اساسي على التسويق لمنتجاتها او خدماتها عن طريق السوشيال ميديا وعن طريق انستجرام مثلا، ومن غير ما يكون في اي مكان تاني للبيع غير على منصة انستجرام او ايا كانت المنصة. وعلى الجانب التاني بقى عندنا انفلونسرز شغلهم الاساسي هو ان هم يعلنوا لشركات تانية بسبب قدرتهم الكبيرة على الوصول لعدد كبير من الناس. بس للاسف ايها المشاهد الجميل ان معظم الناس لما بتنزل محتوى مش بتلاقي نتيجة، بيفضلوا ينزلوا محتوى بشكل عشوائي ولفترات طويلة لكن ما بيبقاش فيه نتائج حقيقية ملموسة. انا محمد ابو الخير، وفي فيديو النهاردة هديلك خطة تسويق محكمة على السوشيال ميديا تقدر من خلالها تبقى من 1% اللي بيقدروا فعلا ان هم يسوقوا لنفسهم على السوشيال ميديا ومن غير اعلانات. في اعتقاد في الاول عايز ان انا اكسره عند كل الناس اللي هتبقى بتتفرج على الفيديو ده، وهو ان الناس فاكره ان السوشيال ميديا سهله وان هي بسيطه، وده بسبب اللي بيشوفوه على السوشيال ميديا من ناس بتقدر توصل لكميه بشر مش طبيعيه، مقابل ان هم بينزلوا حاجات يعني معظمنا ممكن يقول عليها حاجات يعني مش بتقدم فايده حقيقيه للمشاهد. وفي ناس كتير على السوشيال ميديا كانت السبب في ان الناس تبدا تفكر بالشكل ده، ومع كامل الاحترام للكل وجميع انواع المحتوى يعني، بس في ناس زي حمدي وفاء وناس تانية زي احمد وزينب. يعني نوعية المحتوى دي الناس بتشوف ان ايه ده بيصوروا اي حاجة وبيجيبوا مشاهدات كتيرة، فالناس تبدأ تقول السوشيال ميديا سهل، مع انه محتوى انترتيننج لكن في الاخر ده محتوى انترتيننج. فليه ناس كتير ممكن ان هي تتفرج عليه، والتسويق للناس بالشكل ده يختلف بشكل كبير عن التسويق لمنتج او لمشروع او لشغل بروفيشنال لو انت مثلا فريلانسر. طيب بعد ما شلنا الاعتقاد السائد ده عند الكل، تقدر تعمل ايه عشان توصل للناس او تسوق لنفسك على السوشيال ميديا؟ الاستراتيجية اللي انا هتكلم عليها دي وهنبدأ ان احنا نشرحها في الفيديو هي استراتيجية بنسميها الفري رايتس. فري رايتس بمعنى right time right people و right content. خلينا نبدأ بأول رايت فيهم هو رايت كونتنت، ونبدأ نتكلم مع بعض عن أنواع الكونتنت أو أنواع المحتوى وإيه الاختيار المناسب ليك. لازم اول خطوة وقبل اي حاجة ان انت تحدد ايه هو المحتوى المناسب اللي ينفع ان انت تقدمه، لان ما ينفعش تشوف اي حد بيعمل اي حاجة ونروح نقلدها، ده يعني حاجة بيقولوها لنا من واحنا صغيرين. وما ينفعش في نفس الوقت تعمل زي ما معظم الناس بتعمل، يبقى عندك مشروع وكل اللي انت بتعمله هو ان انت تنزل صور عن المشروع بتاعك والمنتجات اللي انت بتبيعها والخدمات اللي انت بتبيعها، كأنك بتقول للناس في كل بوست يلا يا جماعة اللي انا بعمله حلو ويلا اشتروا مني. ده مجرد نوع واحد بس من انواع كتير جدا من المحتوى اللي انت لازم تبقى بتعمله ايا كان انت بتبيع ايه او ايا كان المحتوى اللي انت بتقدمه. احنا نقدر نقسم الكونتنت الى 5 انواع رئيسية، لازم تبقى بتقدم كل نوع منهم وبتعمل كونتنت في كل واحد منهم. واول نوع معانا هو الكور كونتنت، وده نوع من انواع المحتوى اللي بيمثل انت بتقدم او بتعمل اللي انت بتعمله ده ليه، your deep why، انت اسست المشروع ده ليه، او ايه اللي بيخليك مثلا ان انت تعمل انت مثلا حد بتقدم محتوى على الجرافيك ديزاين، انت بتقدم الكلام ده عشان انت بتحب تعمله. دي حاجة لازم تبقى ظاهرة للناس. قصة تأسيس منتج جديد مثلا عندك، قصة تأسيس براند، انت حابب ان انت توري للناس مدى شغفك بالحاجة اللي انت بتعملها. بنشوف مثلا ناس بتقدم محتوى ازاي بتجهز الاوردر بتاعها اللي بتعمله يعني في الفيديو بكل حب علشان ان هي تديه للناس وتوصل لهم افضل اكسبيرينس ممكنه. كل الامثله دي بتتكلم فيها عن الكور كونتنت اللي هو انت بتحاول بيه والهدف الاساسي منه ان انت توصل لمشاعر الناس. تاني نوع من الكونتنت معانا هو الكونسلتنج كونتنت، وده اللي انت بتحاول تبين فيه خبرتك عشان تساعد الناس، سواء ناس بتبعت لك في الدي امز، ناس بتبعت لك في الكومنتس، تحاول ان انت ترد عليهم على السوشيال ميديا بحيث ان انت تبين ان انت بتساعد الناس بخبرتك بدون مقابل. ثالث نوع معانا من الكونتنت هو الكونتريريان كونتنت او المحتوى الغير مألوف، اللي هو انت دايما بتحاول تبين فيه رأيك الغير مألوف في حاجة معينة. كلنا عندنا مثلا آراء، تلاقي كل الناس مثلا بتحب الشوكولاتة مثلا،
لا انت ما بتحبهاش وعندك سبب، فان انت تشير السبب ده مع الناس وتقول لهم والله انا مش بحب الحاجة دي لسبب معين، ده بيولد نوع من انواع الانجيجمنت والكونفرزيشن، ان انت تبدا الناس تتكلم معاك على السوشيال ميديا، وتبدا تبقى عندك نوع من انواع الكوميونتي اللي الناس بتتناقش معاك في رايك فيه. ورابع نوع من انواع الكونتنت معانا هو الكيس ستادي كونتنت، وده اللي انت بتنزل فيه مثلا الكاستمر اكسبيرينسز، مثلا حد جه وشرب عندك قهوه فبتاخد رايه فيها، فيدباك بيتبعت لك على السوشيال ميديا او عن طريق الايميل، حد مثلا عنده مشكله وانت بتحاول تحلها له، فتبين ده للناس وتبين ان انت بتستمع للاراء، وان انت دايما بتحاول تطور من الشيء اللي انت بتقدمه على حسب اراء الناس. واخر نوع من انواع المحتوى معانا هو الكونفرجن كونتنت، وده المحتوى بقى اللي الناس ما بتعملش غيره ودايما بتعمل بس النوع ده من المحتوى بتركز عليه، اللي هو المحتوى اللي بيبيع، ان انت عايز تبيع، اللي هو بيضم الخصومات، بيضم مثلا العروض، بيضم ان انت بتقول اشتري دلوقتي الحاجه دي باي 1 جيت 1. الكلام ده كله بنسميه كونفرجن كونتنت، المفروض تعمل منه 20% من الكونتنت بتاعك، مش يبقى كل الكونتنت بتاعك من النوع ده. طيب عرفت كل الانواع بتاعت الكونتنت، ايه بقى المحتوى اللي انت المفروض تبقى بتنزله والمحتوى المناسب ليك؟ كل انواع المحتوى اللي احنا اتكلمنا عنها لازم تبقى بتستخدمهم كلهم، حتى لو انت مش بتسوق لشركتك انما بتسوق لنفسك كفريلانسر. كمثال مثلا جرافيك ديزاينر، لان معظم الناس كجرافيك ديزاينرز مثلا، المثال اللي احنا بنتكلم عنه بيروح ينزل بس على السوشيال ميديا البروجكتس بتاعته وبس، يعني البورتفوليو بتاعه هو السوشيال ميديا بتاعته. انت كده بتسوق لشغلك بس مش بتسوق لنفسك. وافتكر كويس جدا ان الناس بتشتغل مع ناس تانية، انا مش بشتغل مع ماكينة طباعة براندنج او ماكينة طباعة لوجوهات، انا بشتغل مع شخص احب ان انا اعرف الشخص ده بيفكر ازاي، علشان ان انا اعرف والله هل هرتاح معاه ولا لا بغض النظر عن شغله. طب كده خلصنا من اول رايت اللي هو رايت كونتنت، ندخل بقى في تاني رايت وهو الرايت بيبول، ازاي تحدد جمهورك اللي هتبدأ تنزل المحتوى ده عشانه. لازم تبقى واضح جدا على السوشيال ميديا، لان ده هيساعدك توصل للناس الصح. كل ما كنت محدد في اللي انت بتقدمه، كل ما كنت بتعمل حاجات معينة مش بتعمل حاجات مختلفة، كل ما قدرت توصل لناس محددة اكتر. الناس هتبدأ تتابعك عشان انت بتعمل الشيء المعين ده، وهيبدأوا ان هم يعرفوا ان انت دي الحاجة اللي انت بتعرف تعملها. لكن لما تعمل مليون الف حاجة، معظم الناس هتبدأ ان هي تتابع ناس تانية متخصصة في الشيء المعين اللي هم بيقدموه. فكك بقى من اصل لازم تفهم الخوارزمية ولازم تنزل مرة كل 3 ايام الساعة 2 الفجر، الكلام ده كله اي كلام. الالجوريزم على اي بلاتفورم بتشتغل بطريقة معينة، ان هي توري للناس الكونتنت الكويس اللي هيتفرجوا عليه في اعتقاد الالجوريزم لاطول فترة ممكنة، عشان الهدف ان الناس تفضل موجودة على البلاتفورم. فانت مش محتاج تفهم حاجه في موضوع الالجوريثم، انت محتاج تعمل كونتنت كويس يبدا يوصل للناس علشان ان هم يتفرجوا عليه، هيتفرجوا عليه هتوصل لناس اكتر. طب هنرجع هنا نسال سؤال مهم، هو مين جمهورك؟ ازاي تعرف مين الناس اللي انت عايز تستهدفها اصلا؟ لان لازم تفهم ان مش كل الناس على السوشيال ميديا هي جمهورك. ما ينفعش تبقى بتفكر ان انت هتبيع لل 120 مليون اللي موجودين في مصر مثلا، انت في ناس معينه هي اللي ممكن تشتري منك، دي اللي انت لازم تستهدفها. عشان تعمل كده لازم تعمل حاجه اسمها باير بيرسونا. الباير بيرسونا دي ان انت بتكتب بروفايل، تكتب كده الصفات المعينه في كل شخص، انت يعني ده الشخص المثالي بالنسبه لك اللي انت عايز تبيع له او عايز توصل له في النهايه. يعني مثلا سنه من 20 ل 30، شغال في مجال الهندسه، اهتماماته الرياضه والسباحه وهكذا. بتعمل اكتر من باير بيرسونا لكل الناس اللي ممكن تبقى في البروفايل ده، فتبدا ان هي تستهدفها لان هم دول الناس اللي ممكن يشتروا منك. لازم تحدد اهتماماتهم، مخاوفهم، احلامهم، كل دي حاجات في كل بروفايل المفروض ان انت تعمله، او في كل بيرسونا المفروض ان انت تعملها. هنبدا بعد كده نستخدمها الحاجات دي في ان احنا نعمل محتوى مناسب للاحلام او للطموحات دي، عشان احنا نوصل للناس دي والناس دي تبدا تتابعنا. لازم برضو تحدد جمهورك بيحب المحتوى الطويل ولا المحتوى القصير زي الريلز. لازم تحدد هم بيكونوا موجودين على اي بلاتفورم، هل بيستخدموا فيسبوك اكتر ولا بيستخدموا انستجرام ولا بيستخدموا يوتيوب. لازم تعرف الحاجات دي. طبعا النقطة دي كبيرة جدا ومحتاجة حلقة لوحدها عشان نقدر نغطيها، لكن عشان وقت الفيديو فانا ممكن ابقى اعمل حلقة تانية عنها لو في ناس كتير مهتمة. لو مهتم بالنقطة دي او اي نقطة تانية اكتب لي في الكومنتس وانا
فاقرب وقت هعمل حلقه عنها. لكن من النقطه دي نقدر ان احنا نبدا نتكلم في النقطه الثالثه او الرايت الثالث، وهو الرايت تايم. والرايت تايم هنا انا مش بقصد بيه هو الساعه اللي هتنزل فيها، زي ما قلنا دي حاجه irrelevant مش مهمه جدا زي ما انت مفكر. لكن الرايت تايم في الفانل. هتقولي يعني ايه فانل؟ الفانل في التسويق او في الماركتينج هو القمع اللي لازم اي حد هيعدي عليه في رحلته مع البراند بتاعك او معاك انت شخصيا. الفانل ده في الماركتينج بنقسمه ل4 اجزاء، مراحل لعدد من الناس كل مدى كل ما بتقل، عشان كده بنسميه فانل. اول جزئيه معانا في الفانل هي الاويرنس، والاويرنس هنا مرحله ان الشخص لسه بيتعرف عليك، لسه بيشوف انت مين اصلا او انت بتقدم ايه، لسه بياخد الفكره الكامله عنك. تاني مرحله هي مرحله الانترست يعني ابتديت اهتم بالشيء اللي انت بتقدمه وابتديت احب اعرف اكتر عنه. وثالث مرحله هي الكونسيدريشن، ان انا ابتديت ان انا خلاص انا لو هشتري حاجه من اللي انت بتقدمها فانا هبتدي خلاص ابتديت اهتم، ابتديت ان انا افكر هل اشتري منك ولا من حد تاني. واخر حته في الفانل او اخر جزئيه في الفانل هي الكونفرجن دي اللي هو الشخص اللي خلاص مستني بس حد يزقه علشان ان هو يشتري او يتمم عمليه الشراء منك او من المنصه اللي انت بتديرها. شايف بقى كل اللي انا قلته ده بينطبق بالظبط على خطه التسويق المتكامله اللي اتكلمنا عنها. زي ما قلنا ان في انواع الكونتنت وفي مراحل في الفانل، فانت لازم تبقى بتعمل انواع الكونتنت دي على حسب المكان اللي الشخص موجود في الفانل فيه. لو هم لسه بيعرفوا عن البيزنس فهتقدم لهم المحتوى الكور اللي بيعرفهم عنك. لو هم خلاص في اخر مرحله في الفانل وفي الكونفرجن ستيت يبقى احنا هنقدم لهم الكونفرجن كونتنت، وهكذا. بكده تبقى انت بتعمل خطه تسويق متكامله فيها كونتنت مختلف لكل شخص في كل مرحله من الفانل بتاعك، عشان كل فيديو فيهم تبقى انت عارف هو الفيديو اللي بعده المفروض يبقى بيشوف ايه عشان يتحرك خطوه كمان لقدام في الفانل. نيجي بقى لاخر نقطه في الفيديو بعد ما عرفنا الرايت كونتنت والرايت بيبل والرايت تايم، وهو هل تعمل اعلانات ولا لا، ولو هتعمل اعلانات تعملها فين وامتى. اوعى تعمل اعلانات على انستجرام مباشرة، ده قبل اي كلام. عايز تستعمل انستجرام وتبدأ ان انت تعمل اعلانات، مع اني مفضلش ان انت اول ما تبدأ تعمل اعلانات يبقى لازم تستخدم الميتا بلاتفورم وتبقى متخصص ودارس وعارف ازاي تعمل اعلانات هناك. انما انت هتدخل هتعمل سبونسر اد وتعمل تارجتنج بالطريقة البدائية اللي موجودة على الابليكيشن دي تول معمولة للناس الان اكسبيرينس علشان يشوفوا اي نوع من انواع الريزلتس، وغالبا بتبقى مفيدة في الريتش او الامبريشنز. انما لو انت عايز تبيع فعلا وبتعمل اعلانات عشان تبيع، يفضل ان انت ما تستخدمش انستجرام دايركت. ونصيحة لو انت هدفك ان انت تبيع بالاعلانات اللي انت هتعملها، اصرف الفلوس دي الاول على ان انت تحسن المحتوى اللي انت بتقدمه. ساعتها لما تتاكد ان المحتوى اللي انت بتقدمه كويس والمحتوى ده هاي كواليتي زي ما قلنا، ساعتها تبدا تفكر في الاعلانات. انت من غير اعلانات تقدر توصل لكميه بشر مش طبيعيه. لو فتحت تليفونك دلوقتي وقلبت في الريلز بتاعت انستجرام، ما بين كل 5 انت بتقلب فيهم، هتقلب 5 مرات، واحد بس هو اللي ممكن تبقى عامل له فولو، ده ان لقيته. معظم الناس اللي انت بتشوفهم في الفيد بتاع الريلز كلها ناس انت مش عامل لها فولو، كل دول ناس عاملين كونتنت. اعمل كونتنت، ساعتها هتوصل للناس. كونتنت كويس، كونتنت يبقى مخصص للناس اللي انت عايز توصل لهم، هتوصل لهم. انما ان انت تعمل اعلانات وتدفع عشان توصل في ظل وجود حاجه زي الريلز دلوقتي اللي هي بتخليك توصل للناس كتير جدا، ده ما كانش موجود الاول. كان زمان انت عشان بتعمل او تنزل حاجه على الفيد الريتش بتاعك كان بيبقى في الارض، انما بعد ظهور الريلز انت مش محتاج تدفع عشان توصل للناس. لكن لو انت مثلا بيزنس كبير او انت عندك اوريدي بيزنس شغال وبتفتح فرع جديد، عندك كامبين لبرودكت جديد، ساعتها انصحك طبعا ان انت تعمل اعلانات وان انت تعمل كامبين وتبقى دارس ومعين ناس بتفهم تعمل لك الاعلانات دي. وممكن كمان تستخدم مواقع زي فور بلاي او الموقع الرسمي من ميتا اللي هو اسمه ميتا ادز لايبراري تقريبا. المواقع دي بتخليك تشوف البراندز التانية كمان ايه الاعلانات اللي بتعملها، فتبدا ان انت تاخد فكره عن الناس بتسوق كمان ازاي وايه الاعلانات اللي بتتعمل ومعموله
باي مقاسات وباي طريقه وايه الهدف والمسج منها، تاخد برضو شويه معلومات عشان تعمل الكامبين بتاعتك صح. التسويق بمحتوى نقطه من عده نقط لازم تكون موجوده في خطه التسويق المتكامله بتاعتك. لازم المبيعات والاي سي او ونقط تانية كتير يكونوا ماشيين ايد في ايد مع المحتوى بتاعك عشان توصل للناس. ملوش لازمه 100 واحد يبعت لك رسائل وانت في الاخر مش بتلحق ان انت ترد عليهم. استثمر في نفسك، استثمر في نفسك وتعلم التسويق عشان تعرف كل فكره الناس بتستقبلها ازاي وتقدر توصلها ازاي. لو استفدت من الفيديو ما تبخلش علينا باللايك والسبسكرايب وتفعل النوتيفيكيشن عشان يوصلك الفيديوهات بتاعتنا، لان احنا لسه قناه لسه بتبدا، فبالتالي ممكن ما يظهرلكش تاني كتير. ولو حد عنده اي استفسار يقدر يتواصل معايا على انستجرام على طول. وافتكر مقوله مهمه بحب اقولها دايما، وهي اللي بيعمل ما بيقولش واللي بيقول ما بيعملش. دايما قوم على حيلك وابدا واشتغل، واشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.